الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر عدد ما كبروا في المساجد والطرقات. الله أكبر عدد ما لبوا بالنسك ورفعوا بالتلبية الأصوات. الله أكبر عدد ما هللوا ودعوا في عرفات. الله أكبر الله أكبر عدد ما وقفوا بالمزدلفة والتقطوا الجمرات. الله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.